Carlos Santana. Yeah. السلام عليكم، خوكم ديكابريو معكم. كيما شفتوا الماتش هذايا مع سلوفينيا كان ماتش بزاف، لعبنا بزاف انتيك بصح malheureusement خسرنا. هي كي تجي تشوف الصح كاع ماشي كي تربح ولا تخسر، l'essentiel هي est-ce que لعبت من قلبك ولا لا. لا هذا هو البالون، كاين اللي يربح ولا يخسر. انا je suis d'accord، الغلطة اللي دارها غزال غلطه impardonnable. Normalement même كي تلعب ماتش في الحومه ما ديرهاش هادية، بصح ما كاش اللي ما يغلطش في الدنيا. وش بيك ماشي مليح الواحد اللي يستنكر. هنايا عندنا عفسه انا تمتم ننساو البارح واحد ما كان يستنى بلي راح نكونو هنايا، et pourtant بنينا équipe وقدرنا نتكاليفياو. Bon عن بالي الخاوة، عن بالي بلي c'est pas facile تربح مع الانجليز وتزيد تربح مع الامريكان، بصح حنايا les Algériens موالفين ب les défis. تفكروا برك في 82 الهضرة اللي هضروها علينا les Allemands كاملة دارت عليهم. ولا 82 بعيدة بزاف صح، بالك ما تشفاوش يا سيدي، عاودوا ولوا للور ب quelques mois برك على ما كان. هي راني معكم خاوتي، la critique حاجة مليحة bien sûr، وغير بها اللي نقدروا نافونسيو. Mais بصح الواحد لازم يعرف يهضر، ماشي اللي يربح نصفقوا له واللي يخسر نربحوا له العيب. على كل حال ان شاء الله يكون فيها خير وخلاص. الواحد faut pas يديزيسبيري خاوتي، قادرين نكريو l'exploit كيما قادرين ما نديرو والو. على كل حال les joueurs تاعنا كاع صغار، الواحد لازم يشوف البعيد. والسلام عليكم، à la prochaine.